العراق اليوم افتره، ادور قسمة القشرة، وعادي شقرة لا سمرة ومرتي تصير، لأن بنت عمي تشبهني، الوجه من شفته جفلني، وبنت عمتي الشكل جني وخشمها كبير. فريت المحمودية وباب الشرجي والسيدية، كان ارجع على المقدادية والعلو والبياع، كان اطلع لك بايش عندي خالي بيها عايش، طلعت بته وجه البوم وحتى بدرهم ما تنباع. من عرصات الهندية رحت الشارع الكفاح، رديت انا الزيونة الا اقولكم حظي طاح، اطلع افتر يوميا لحد ما تتكسر رجلي، لحد ما تتكسر رجلي وما جاي تصير. كان ارجع هم لدروبي ورحت الشارع الحبوبي، مفلس فرغه كل جيوبي فوقها كل الجوعان، طبيت انا الحرية ورديت على الحمدانية، كان اوصل للسليمانية صار ببالي صدقة. فريت الاعظمية شارع شارع بيت بيت، وبغداد الجديدة قالوا لي ولي وليت، ما حد يقبل ينطيني، ادري ايش عايزني يا عيني، ادري ايش ناقصني يا عيني، وين التقدير؟ ما شاء الله اليوم بيك برقة، شنو سابح اليوم؟ خبصونا بنظافة شارع نيويورك، ترى هاي السوالف كلها تعبانة، احنا للتطور هم تعبانين، ما نشمر زبل بالقاع تلقانا. التطور عمره ما يوصلنا لو شي يصير، اذا عندنا نماذج نفس امثال، قوم لك قوم روح لبيتكم، نظف بيتكم، قابلنا. يا هلا ومرحبا بكم. وعلى طار الشيء بالشيء، العراقي ما يذيب شيء. وحده تاخذ صوره جهالها وتعيط عليها، ولك دقف عدل، تعال اسود اقف يم اختك، ابن الكلب تعال اقف هنا يم خوالك. تاخذ لهم الصورة وتنشرها على الفيسبوك، وش تكتب؟ يما فديتهم حبايبي الحلوين، ربي يخليهم ويخلي ابوهم. اما اذا شفتوا مجموعة شباب ملتمين على صينية باتشا ودا ياكلون ويباعون على الكاميرا ويضحكون هيجي كيفين، تقول ماخذين صوره ويا اوباما، مو راس مال طلي.